سلام زوينات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو غادي نوريكم واحد المغازا اكتشفته زوين بزاف، سميتو فيتسي فيتسا. وكنظن غير من سميتو غادي تكونوا كتعرفوا لو تيم ديالو شنو هو. كيتعلق بكل ما هو فيت، كل ما هو حفله، اي تيم عندكم، اي حاجه كتفيتوها غادي تلقاو باش تقادوا الطبله، باش ديروا الديكوراسيون، اي حاجه من ا حتى لزد. على حسب لو تيم ديال لا فيت اللي غادي تكون عندكم. باغ اكزومبل غادي تلقاو هنايا تو سكي فا افيك دي بواط بحال هادو، ولا كان عندكم دي مارياج، دي ليفر دو مارياج، لي طابل، لا ديكوراسيون دو طابل، كلشي اي حاجه فكرتوا فيها كنظن غادي تلقاوها هنايا. انا تصدمت من داكشي كله اللي كاين هنا، سي انكرويابل. بصراحه هادو هما لي ليفر اللي قلت لكم عليهم، لي ليفر دو مارياج. واللي زوين هنايا سي كو باغ اكزومبل هنايا باغ اكزومبل غادي تلقاو تو سكي كادو، بابي كادو، لي ساك اللي كنديروا فيهم لي كادو. بارفو كنحيروا كنبغيو نشريو شي حاجه وكنبغيو نبريزونطيوها ولا نعطيوها لشي حد بشي حاجه زوينه لايقه، ما كنلقاوش. دونك هنايا في حقيقه كاين كلشي على حسب لو تيم ديال لا سواري اللي دايرين ولا لا فيت اللي دايرين. غادي تلقاو داكشي اللي بغيتوه كاين غادي في لو ميم تيم. بحال دابا مثلا درتو لو دوغي في كلشي، في لا ديكوراسيون، في لي بوجي، في هذا غادي تلقاو كلشي كيمشي مع داك لو تيم اللي اختاريتو. وتا هنايا كيسهلوا القضيه، ما تيديروش حاجه في حاجه في بلاصه وجهه واحده اخرى فيها حاجه واحده اخرى، باش كيجمعوا كلشي في بلاصه واحده. تيسهل عليكم انكم تلقاو داكشي اللي كتقلبوا عليه. ما نتذكروش على الكميه الهائله ديال لا ديكوراسيون. بحال هنا مثلا هادشي ديال لي دراجي ولا ديكو ديال لي دراجي، لا ديكو ديال لا ديكوراسيون دو تابل. داكشي في حقيقه رائع رائع جدا. هاد المغازا كتستحق زعما تكون معروفه ويجيو ليها الناس ويشريو من عندها، لان في حقيقه داكشي ديالهم خطير بزاف. هنا باغ اكزومبل عندهم ان غيون ديال لي نوفوني، بحال لي باتيم، ولا بالنسبه للبنيتات، ولا عندنا وليدات، ولا داكشي كيحمق كيخليش العقل في الصراحه. شوفوا هنايا غادي تلقاو دي ناب، غادي تلقاو اون بابي ولا اون تيسو، غتلقاو لا ديكوراسيون ديال لا طابل، غتلقاو كاع. بالنسبه للناس اللي تيديروا لا ديكوراسيون بيديهم غيلقاو لو بونور ديالهم هنايا. وقلت لكم راه كاين لارج شوا في لي كولور. كاين اوسي لا ديكوراسيون ديال لي ماريي اللي كدار في لي طابل ولا في لو غاتو. كاين بزاف ديال لي ستيكرز، كاين بزاف ديال لي شوز اللي كنحطو في لا طابل. هنايا غتلقاو كاع الاشكال ديال القريعات اللي كيتزوقوا، ولا تقدروا ديروا فيهم دي دراجي.
هنا عاوتاني كاينه جهه ديال لي باتيم لي نوفوني باغ تيم باغ كولور. وهاد لو غايون كامل عامر بلي زيتيكيت بالديزاين ديالهم بلي كولور بالشكال انواع واشكال ديال لي زيتيكيت كيف ما تخيلوهم غتلقاوهم هنايا. اللي كتوجد شي مارياج ولا شي باتيم ولا شي حاجه غير تجي لنا الصراحه راه غزال. ولي سواري ان بو ديكالي اللي كيديروا فيهم لي ديغيزمون. كاين غايون ماشي واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي غايون كاملين غير بلي ديغيزمون. انا شحال هادي كنت كنقلب لبنتي كانت كدير لا دونس وكيديروا دي سواري تيم كيخصهم دي ديغيزمون وداكشي كنمشي كنلقى ليها غير داكشي ديال لي بتيت برانسيس ولا هذا في لي ماغازان العاديين. ما كانش هذا الماغازان بحقيقه هذا جديد. سينون كاينين فيه الهبال ديال لي ديغيزمون اللي عندكم وليداتكم كيشاركوا في عندهم دي اكتيفيتي ولا شي حاجه خاصهم لي ديغيزمون راه تلقاو هنا اللي بغيتو اللي تصورتوه في خاطركم غتلقاوه. جهه كبيره مخصصينها لي زانيفرسير. واللي يعجبني هنايا سي كو كلشي مقاد على حساب لاج باغ اكزومبل. الا كنتو كديروا كتقلبوا على تو سكي اون ريلاسيون دو 40 ans باغ اكزومبل غتلقاوه بحال هكا باغ ترونش داج ان فيت. اللي قلبتو عليها غتلقاوها في هذيك البلاصه اللي متعلقه زعما كاين داكشي تري تري بيرسوناليزي على حساب لاج على حساب لا كولور. داكشي راقي بزاف ومرتب وزوين صراحه. اللي بغات دير شي حفله زوينه تجي لهنايا غتلقى فيها كلشي. عندهم حتى لي بالون بلي ليتر وبلي شيفر ديفيرون كولوري. هاد لو رايون فيه لي جوي وفيه حتى كلكو ديغيزمون بور لي في. لي بوجي دانيفرسير حتى هما كاينين كيما شفتوا بلاصه كبيره فيها انواع واشكال. هنايا غتلقاو داكشي ديال لي زانيفرسير بالنسبه للوليدات الصغار ولاد وبنات بيرسوناليزي بحال دابا كاين كنعرفوا بنيتات مثلا كيحماقوا على لا رين دي نيج غتلقاو داكشي كله من ا حتى زد ديال لا رين دي نيج انسي دو سويت. وهاد الشيء باغاي بور لي غارسون. هنا كما كتشوفوا لي شومان دو طابل كاينين انواع واشكال. كاين لي سامبل كاين اللي فيه لي موتيف كاين اللي بلو فيه الدوري كاين فيه لارجونتي كاين اللي فيه لا دونتيل. الانواع والاشكال الصراحه وحتى الالوان زعما تتحير العين. الا كنتو دايرين شي تيم عرفوا راه غتلقاو داكشي اللي بغيتو هنايا.
هنا غادي نلقاو لي ناب وغنلقاو لي زاسيات وغنلقاو لي كوبلي. وهاد لو غايون غنلقاو فيه لي ناب وغنلقاو فيه لي سيرفييت. انا غنكمل ونضربو طورا ونخليكم تكتشفوا هاد المغازا. وفوالا البنات، هاد المغازا اكتشفتو وعجبني بزاف لان كنت كنوجد لانيفرسير ديال بنتي وقلت ضروري نبارطاجيه مع المتابعات ديالي لانه شي حاجه اللي غادي تحتاجوها ان شاء الله في الافراح والمسرات. الى عجبتكم لا فيديو ما تنسوش خليوا لي لايك، والناس اللي كيشوفوا لا فيديو لاول مره وكتكتشفوا القناه مرحبا بكم. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. لهنا سالات لا فيديو، نقول لكم تبقاو على خير وباي باي عليكم، تهلاو فراسكم، على بروشين.